هذه الشيلة مهداة من أم سعد إلى الابن الغالي سعد بن سعود الحميد. أبا اقسم بالله العظيم جديد السحبات والشيلات زاهتنا أجمتك بالكتفي يا ضابط الميدان عساكر قصيد فيك تضرب لك تحية عسى الله يمهلني واشوفك رئيس أركان تقود السرايا بالجيوش السعودية بعد ما دعاني هاجس الشعر يا سعد أغني على المنكوس عقب الهجيني أسوق القريحة وتعوذ من الشيطان ولو يعترض لك الجني وجني أدخل قوافي في بحرها وأنا الربان على الشعر مني لين ترسي قوافية أنا الليلة هالليلة شرى خاطري ضربة بصخر لك قصيدة الحماسية زهتنا عجمتك بلكت في ضابط الميدان عساك القصيدة فيك تضرب لك عسى الله يمهلني واشوفك سركان تقود السرايا بالجيوش السعودية أبارك وهني من تخرج فيك حيلة وزف البشارة سعد بن سعود مثلية هلا الطيب والمعجوب والخير والإحسان بدرب الكرم والمرجلة نارهم حية يا سعد أبوك حصان وجدك تراه حصان فلا تخلف الهدوة ولا تخلف النيه تجمل بخلق الله وخلق وسيع الله طرت الولد بالخير ذكراه وطريه وانا من خوالك كان درى الزمان وشان نضد الرجال ونلحق الكاية بالكية انا الحميد لا مش جواها دخان كعمل عدا يوم لقى ساعة الهية هلا مرحبا بالجار والرافع والضيفة نسوق الشحم من عز فنجان ما قلت زور ولا بهدى حقيقة على الناموس والعز مبنية خبرة طويلة وإبداع والإتقان في العمل والمواعيد الآن وحصريا استديوهات همسة فرح لكل جديد في عالم الصوتيات جديد الزفات والشيلات شيلات الفرح قصائد شعرية حسب الطلب مواليد ملكة تخرج مدح تراحيب تقاعد تكريم ترقية نقل وكتابة الكلمات العامة والخاصة